بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. اليوم إحنا في حلقة من حلقاتنا شركة النيل للأعشاب في فقرة أسأل مجرب، وإحنا هنا مع أسرة سعد عبد الله أخونا سعد بابكر في الكلاكلة، منطقتكم دي اسمها الكلاكلة المنورة، كلاكلة المنورة، وأخوتنا منى عبد الله محمد عثمان، هي زوجة سعد، وهي كان عندها تجربة مع منتجات شركة النيل، عبارة عن كان عندها حصاوي في المرارة، وإحنا أحسن نسمع الحوار معاها كيف هي بدت المشوار بتاع العلاج. والله أنا بعاني لي 3 سنة. أيوة. ما خليت دكتور، يعني بمشي بس بيقول لي عندك جرثومة معدة، عندك رطوبة، لحد ما قالوا عندي قلب وعملوا لي رسم للقلب. في النهاية حتى ظهرت لي الحصاوي تحت المرارة. أيوة. وحددوا لي عملية يوم 18/6. أيوة. ولما مشيت النتيجة الأخيرة دي بفضل الله وفضل النيل للأعشاب والدواء الأخضر الحمد لله، لما مشيت يعني الدكتور قال لي تاني ما بتحتاجي. أيوة. طيب انت ادوك شنو لما مشيتي؟ أول حاجة عرفتي كيف ذاته انت شركة النيل؟ والله عرفتها عن التلفزيون طبعا. أيوة. هاي. يا طب برنامج الدواء الأخضر ولا حاجة؟ الدواء الأخضر. أيوة. وشلت الرقم، اتصلت عليهم قالوا لي تجينا في شارع الحرية. أيوة. وقمت مشيت. أيوة. لما شلت العلاج شنو؟ إنه العلاج شلته شنو؟ أعشاب. أيوة. ادوني 3 علب بتاعت عشبة، نمرة 1 ونمرة 2 ونمرة 3. أيوة. نمرة 1 تغلى وتصفى كالشاي، يعني ملعقة صغيرة في كوبايتين ونص، كوباية الصباح وكوباية المساء، والثانية كذلك، والثالثة يعني كوباية 3 كباية.